شباب صباح الخير، شلونك تشيك، اخبارك؟ هذا الفيديو شباب بدي اياه ينتشر على اوسع نطاق. عندي 63 الف متابع، فبدي 63 الف like يصل لهذا الفيديو. ليش؟ لانه هذا الفيديو لحملة ألبسة العيد. مثل ما بتعرفوا جاينا العيد الكبير، في ناس ما عندها قدرة تشتري. طبعا اللي حابب يتبرع رح ينحط رابط الشام كاش، او بتتواصل معي على الخاص ببعث لك الرابط الشام كاش، بيتم التحويل عليه. قيمة الفستان الواحد الصيفي 15، من 12 ل 15 دولار. فاللي حابب انه يشارك بموضوع ألبسة العيد اهلا وسهلا فيه. طبعا نحن طموحنا نوزع 500 قطعة على الصيف، نحاول نوزع نوصل 500 قطعة للباس الصيفي، للباس العيد الكبير. مثل ما بتعرفوا في ناس كتير ما عندها قدرة تشتري، فخلينا نكون كلياتنا بهاي المساهمة. وفي كمان مبادرة تانية كمان بهذا الفيديو. المبادرة الثانية يا شباب اللي هي تسكير دفاتر لأخوتنا الأصدقاء اللي ما عندهم قدرة إنه يسكروا دفتر السمان. رح نروح على السمانين ونسكر دفاتر للمحتاجين. فاللي حابب يشارك كمان بهاي المبادرة كمان مشكور جدا. أتمنى منكم المشاركة والتعليق، ولو كان بنقطة بتكون ساهمت برفع هذا المنشور.